عليكم راح متلبر كم هذا ما كلمت عنه لو ما بيجي سيد كم عايز لك أدار نرد يا جماعه جتنا كلام من الصغيرة مو مهين ها مو مهين دي يا جماعه مش لولو في كرومشي ومش هكلم لولو بس هم اسمهم قرفة بس يا جماعه دول مش لولو مع درفون ده ما فيش كلب لولو اسمر كده في ابيض ما فيش ده اللي هي اسمر في ابيض بس درفون يا جماعه عمري اعمل لي حاجه لما اللي انا ماسكه عشان مش عامل لي حاجه بص يا جماعه المنظر اصلا خدت عيالة ومشيت بيها ودوقت بسم الله ما شاء الله بص يا جماعه كبر ازاي واحد هنا اسمر اسمر من هنا ابيض اهو اسمر اهو وش اسمر وكله اسمر مفيش حته بيضه فيه غير اللي هنا بتسد بص يا جماعه بصوا طلع له حته بيضه كلهم طلع له حته بيضه زي امهم بتعمل ايه يا سيدي بتعمل ايه مع لولو لا مش لولو بيجرفوا ايه رايك في الكلاب دي بسم الله ما شاء الله حلوين اه ايه رايك بسم الله ما شاء الله تمام يعني عاجبينك يس اسكت بقى شقي المهم يا جماعه المهم ايه مش اهو ده يا بص الكاميرا مش هم يا جماعه ده زي امه بالظبط اسمر اهو سمرة برضو ايه بص يا جماعه لا عفا ده يا جماعه مش منها ده ده منها بس ده شكل ابوه ده شكل ابوه فينا هم اتنين شكلهم اتنين شكل امهم واتنين زي مش شكل اسمر ده ولا ده انت كده يا سيدي الابيض ايوه صوروا يا سلام ده كده ده شكل امه الاسمر ده ده شكل ابوه يا ما دول لسه رضاعة برضو بس كده عشان لسه الرضاعين دول وقت مش عايزين يرضعوا هي كل شوية رضعهم العب بيهم يلا يلا العب بيهم بص ايوه كده بص بص عايزين يطلعوا لكم شفت بص حطيته يلا اطلع هما زي ما بصوا هما عايزين يطلعوا فوق حطهم على رجلك يا سي حط اتنين واتنين ساعدك اهو حط اتنين كده واتنين كده هما عايزين يطلعوا معاك خد ده كمان بص عشان ما تزعلهمش يلا خد الاسمر شيله بقى حطه على كتفك الاسمر في النص كده اهو عشان هو اسمر مش ابيض كده اهو بسم الله ما شاء الله جمال بسم الله ما شاء الله يا جماعه كلنا نقول بسم الله ما شاء الله كل حاجه اللي صغيره اقول بسم الله ما شاء الله الكلاب دي للبيع بقى قول لهم ان الكلاب دي للبيع واللي عايز يتصل على الرقم الكلاب دي للبيع يا جماعه دول بتوع يلا يا سي كم دي يا اسلام اما جربوا دي للبيع اللي عايز جربوا رن على الرقم بقى 30 35 7 0 تسعة تسعة هما زي ما دي كانت حلقتنا مع جراو الصغيرة الديرفون ما ممكن نخدها من بابا على فكرة اديله فلوسه وخدها ربي عندي من البيت يا جماعة انتوا عارفين الربي الكلاب ازاي كل شوية صورة يا سيدي رسمنا مع بعض يلا خد الدبدوب ده اسمع الدبدوب ده اديله ايوه كده جنبه ايوه كده اسمع امهم بقى جنبه صور امهم دخل امهم على فكره فك
مكرين يا جماعة ايدي، بس مكرين ايدي لبن. باي يا سبتكا كلها بعيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبتكا كلها بعيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعبوا لعمل الله.